بسم الله. غادي نتكلم في هاد الحصة على ديبول ار سي. فوالا لو ديبول ار سي غنحاول نعطي واحد لو ريزومي. في الديبول ار سي اول حاجة خصنا فوالا هي لو كوندونساتور. فوالا الرمز ديال هاد الكوندونساتور مباشرة، الرمز ديال الكوندونساتور المكثف هو هذا. هو ديبول، عنده القطب أ والقطب ب، وله لابوسين، لابوس مرتبط مع أ كيختزن واحد الطاقة بعد مرور تيار كهرباء به اي دو تي، كيبدا يختزن واحد كيو أ، وهذا عنده الشحنة ديالو كتكون هي كيو بي، مع العلم أن لا شارج ديال الكوندونساتور كيو كتساوي كيو أ اللي هي ناقص كيو بي، هي بوزيتيف. فإلا كانت كيو أ بوزيتيف كيو بي راه كتكون نيجاتيف. من كيدوز التيار الكهربائي في مكثف، كيبدا هذا المكثف في عملية الشحن، ولا الشارج ديالو كتكون هي كيو كتساوي هي كيو، فوالا لا شارج ديال الكوندونساتور. إذا هذه الشارج دو كوندونساتور، الوحدة ديالها راه هي الكولوم، فوالا تكون بالكولوم سي. لو كورون اللي كيدوز في الكوندونساتور التعبير ديالو اي دو تي، قلنا اي دو تي كيساوي هو دي دو كيو سور دي دو تي. هاد العلاقة هادي مهمة، علاقة نسميوها علاقة واحد، دي دو كيو سور دي دو تي. اي عندنا واحد العلاقة الثانية ان كي الشحنة ديال المكثف العلاقة ديالها مع الطونسيون، مع التوتر او بورن ديال الكوندونساتور، دائما في اصطلاح مستقبل الرمز هذا هو يو سي، التوتر بين مربطي المكثف، كيو كتساوي سي فوا يو سي. العلاقة نيميرو دو، هادي قلنا لا شارج ديال الكوندونساتور الوحدة ديالها هي الكولوم، هادي لا كاباسيتي السعة ديال المكثف الوحدة ديالها هي الفراغ، وهذا التوتر بين مربطي طونسيون او بورن ديال الكوندونساتور الوحدة ديالو اكيد بالفولت. الا مشيت درت الاشتقاق لا ديريفي كتعطيني ان اي دو تي هي دي دو كي سور دي دو تي، تعطيني سي فوا دي دو يو سي سيغ دي دو تي. هذه العلاقة غنخدم بها من بعد. التعبير ديال التيار اللي كيدوز في الكوندونساتور يكتب على هذا الشكل سي دي دو يو سي سور دي دو تي. هنا كاين واحد لا غومارك، اذا كان هاد المكثفات في دارة كهربائية على التوالي كيفاش كنجمعوهم وعلى التوازي. الا كانت لاسوسياسيون، الا بغينا نديرو اسوسياسيون اون سيغي ولا اسوسياسيون سيغي، فواحد على السي ايكيفالون، المكثف المكافئ السعة ديالو كتكون سي ايكيفالون، بحيث ان واحد على السي ايكيفالون هي لا صون في اي ديال واحد على السي اي، بحال العكس ديال داكشي اللي شفنا بالنسبة للموصلات الأومية. من كيكونوا الموصلات الأومية على التوالي كنديرو لا صوم، وعلى التوازي كنديرو العكس، واحد على سي ايكيفالون. هنا العكس. ولا كانت اسوسياسيون اون باراليل، فالسي ايكيفالون راه تيكون هو لا صوم في اي ديال لي سي اي، كنجمعوهم. يعني الا عندنا جوج المكثفات سي ايكيفالون هي سي واحد زائد سي جوج، وإلا كانوا على التوالي راه واحد على سي ايكيفالون هي واحد على سي ان زائد واحد على سي دو. هذه النقطة الأولى. النقطة الثانية غنتكلم على ريبونس ديال ديبول ار سي ان ايشلون دو طونسيون. ريبونس دو ار سي ا ان ايشلون دو طونسيون. يعني بالعربية كما تنقولوا استجابة ار سي لرتبة صاعدة للتوتر ولا رتبة نازلة. المونتاج اللي غادي نخدمو به لو مونتاج. أعيد، كنحاول هنا كنعطي الريزومي ديال هاد الدرس ديال ديبول ار سي. غنحاول تكلمت على الكوندونساتور وغنتكلم على هاد الريبونس ار سي، يعني بالضبط لا شارج ديال الكوندونساتور. ولا غادي ناخدو هنا واحد لو جينيراتور طونسيون او، فوالا هادي هي السيركوي، هادي خصكم تعقلوا عليها ك قاطع التيار. اعتبر لا بورن ان، هنا ريزيستانس، هنا كوندونساتور، فوالا هذا بورن دو. في الاول غادي ندرس عمليه الشحن، يعني الشارج ديال الكوندونساتور. هنا قاطع التيار ك غادي يكون في واحد. اذا الا بغيت نكتب بوتي ا، charge du condensateur charge ديال الكوندونساتور اوتوماتيكمون ك في واحد.
يعني السيركوي فوالا فوالا. دونك لو سيركوي غادا ترجع ليا هي هادي، راه هاد لو جينيراتور، كاين لا ريزيستانس، كاين الكوندونساتور. فوالا ها البلوس ها الموان مع التوجيه ديال السهم. هنا لو كورون اي. فوالا اصطلاح مستقبل لا طونسيون او بورن ديال لا ريزيستانس هي او ار، وهذا هو او سي. إذا الشارج ديال الكوندونساتور ملي كيدوز هاد لو كورون كيبدا المكثف في عملية الشحن. هنا غادي نهتمو بليكواسيون ديفيرونسيال. دونك نقدر نكتب A1 ليكواسيون ديفيرونسيال دو يو سي اللي كتحققها يو سي. دونك حسب قانون إضافية التوترات لا لوا داديتيفيتي دي طونسيون غادي نجمع هاد التوترات كاملين كيساوي صفر. دونك عندنا يو سي زائد يو ار إتيكالا او، وعندنا ليكسبرسيون ديال او ار إتيكالا ار فوا اي، وعندنا ليكسبرسيون ديال اي هو سي دي دو يو سي. دونك تعطينا هادي هي ار سي دي دو يو سي سيغ دي دو تي. دونك إلا جمعت هادي هنا سو سامبليك تعطيني ار سي دي دو يو سي سيغ دي دو تي زائد يو سي إتيكالا او. هادي هي ليكواسيون ديفيرونسيال افيك نقدرو اون بوز ولا نقدرو حنا نقولو اون بوز طو ثابته اللي كتساوي ار فوا سي، ويمكن كتابة ليكواسيون ديفيرونسيال طو دي دو يو سي. فوالا دونك ستصبح المعادلة فوالا طو دي دو يو سي سور دي دو تي بلس يو سي est égal E. Voilà l'équation différentielle. دابا A1 A2 solution de l'équation différentielle. Solution de l'équation différentielle. s'écrit sous la forme. الحل s'écrit sous la forme. s'écrit sous la forme UC de T est égal à A exponentielle moins alpha T plus P. فوالا ها الحل. إذا نتا تعرف دير بعدا تعرف دير داك المونطاج ديال الشارج ديال الكوندونساتور، تجبد ليكواسيون ديفيرونسيال لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. هذه معادلة تفاضلية من الدرجة الأولى. دائما المعادلة التفاضلية من الدرجة الأولى الحل ديالهم يكتب على هذا الشكل. UC de T هو A exponentielle moins alpha T plus B avec A و ألفا و B sont des constantes à déterminer. كيبقاو لك نتا فقط تحدد هاد الثوابت A و ألفا و B. برومييرمون إذا في التحديد برومييرمون on remplace l'équation différentielle هاد لا سوليسيون في ليكواسيون. هذه هي البرومييرمون باش نجبدو A و B و ألفا. إذا شحال نلقاو الطو لا ديريفي الاشتقاق غيعطينا هنا A ثابتة الاشتقاق ديال الإكسبونونسيال موان ألفا تي. قلنا الاشتقاق ديال الإكسبونونسيال ديال اف هي اف بريم في الإكسبونونسيال ديال اف. دونك غتعطينا موان ألفا الإكسبونونسيال موان ألفا تي بلس بي كونستونت زيرو بلس يو سي هي الإكسبونونسيال موان ألفا تي بلس بي. دونك هذا كامل راه هو يو سي، وهذا هو الطو ها هي، والاشتقاق ديال يو سي هي هادي، الاشتقاق ديالها هي هادي. يو سي فيها جوج ديال لي فونكسيون كونستونت زيرو. هاد الفونكسيون ديال الإكسبونونسيال ديال اف بريم ديال اف البريم ديالها راه هي اف بريم الإكسبونونسيال ديال اف ايت ايكال او. إلا عملت هنا بالإكسبونونسيال موان ألفا تي غيبقى لي هنا واحد ها هو، وهنا اش غتبقى ناقص ألفا طو إيت إيكالا أو واحد الكونستونت بي ندوزها ليه موان بي. هذا غتعطيني هنا هذا نومبر فاريابل فيه تي، هذا نومبر كونستونت وهذا نومبر كونستونت. وهاد المعادلة باش تتحقق لا يمكن لعدد متغير في عدد الثابت كيساوي الثابت إلا إذا كان الثابت إيت إيكالا زيرو. سو سامبليك أن الألفا إلا هادي حطيتها كتساوي صفر، الألفا غتساوي واحد على طو إي بي غتساوي أو. أنا جبت جوج ديال لي كونستونت الألفا و بي بقات ليا الأ. هنا نستعمل دوزيام إيطاب
هو الكونديسيون انيسيال، الشروط البدئيه. شنو هي الشروط البدئيه؟ في اللحظه تي كتساوي صفر يو سي دو زيرو كيساوي صفر. ما معنى هذه؟ ان التوتر ولا الشحنه ديال المكثف في اللحظه تي كتساوي صفر زيرو، يعني المكثف مازال ما مشحونش، فارغ في اللحظه تي كتساوي صفر، في اللحظه اللي غنغلقوا فيها قطع التيار، يعني عاد تبدا عمليه الشحن. الا طبقت هاد الكونديسيون هنايا ايكيفالون غتعطيني ا في الاكسبونونسيال. اذا كان هاد الشرط كيتحقق هنا خصها تحققوا هاد المعادله، زيرو زائد بي خصها تساوي صفر. الاكسبونسيال ديال زيرو كما كتعرفوا هو واحد، هذه ايكيفالون تعطينا ان ا زائد بي خصها تكون كتساوي صفر. اذا اوتوماتيكمون الاخ خصو يساوي موان بي، و بي كيساوي او يعني موان او. فينالمون كوا ان لو يو سي دو تي est égal à a اللي هي موان او في الاكسبونونسيال موان الفا هي واحد على طو بلس او اللي هي بي ايكيفالون. نقدر نكتب يو سي دو تي هي او عامل لواحد ناقص الاكسبونونسيال موان تي على طو. فوالا هذا هو الحل ديال المعادلة التفاضلية. فوالا غادي نمشي دابا لا كورب A3 la courbe UC en fonction de T. خصني نطراسي هاد لا كورب. فوالا هاد لا كورب UC ها هو اللي هو بالفولت en fonction T اللي هو بالسكوند. باش نطراسي هاد لا كورب عندنا ناخد جوج ديال لي بوان في اللحظة تي كتساوي صفر وفي اللحظة تي طون فير لانفيني. إلا عوضت بزيرو UC دو زيرو ديجا قلتها هي صفر، إذا كاين هاد النقطة. وفي لانفيني لوغسكو تي طون فير لانفيني كنعرفو في الرياضيات ولا الدالة د الاكسبونونسيال انا لوغسكو الاكسبونسيال ديال اكس لوغسكو اكس طون فير موان لانفيني الاكسبونسيال كيمشي للصفر. اذا الا تي مشات للانفيني يعني هاد الاكسبونسيال ديال موان لانفيني زيرو، غتمشي هاد الداله كامله غتمشي لاو، هذا غيمشي لصفر. دونك غتبقى لنا او عامل لواحد ناقص صفر هي او. فوالا لا فورس الكتروموتريس ديال الجينيراتور. اذا لا كورب غادي يكون داير بحال هكا بحال هكا ابوبري. هنا غادي نلقى جوج ديال الانظمه نقدر نحددهم. واحد النظام الاول اللي فيه كيكون نظام انتقالي، التوتر غادي كيتزاد الى ان يصل الى قيمه قصوى، وهذه نسميها واحد التي اللي تقريبا ابوبري كتكون هي 5 طو، وهذه كتمثل هي المده الشحن ديال المكثف. يعني نقدر نكتب هنا طون دو شارج دو كوندونساتور. فوالا اذا هذا ريجيم ترانزيتوار وهذا ريجيم بيرمانون. ريجيم نظام انتقالي نظام دائم. المهم لا كورب غادي يكون بحال هكا، ومن هنا نقدر نستنتج مده الشحن ديال المكثف اللي هي 5 طو يعني 5 ار سي ابوبري. فوالا بقات لي دابا ديتيرميناسيون ديال طو، كيفاش نحدد هذا الطو من خلال لا كورب. دونك لا ديتيرميناسيون نقدر نقول A3 A4 ديتيرميناسيون دو طو، هاد الطو اللي كتساوي ار سي، ولكن انا نجبدها من لا كورب. دونك برومييرمون كاين جوج ديال لي ميثود. برومييرمون كنديرو لا طونجونت. اذا كاين ميثود ديال الطونجونت. طونجونت دو كوا؟ طونجونت ا تي ايت ايكال زيرو. فالطونجونت اللي درنا ا تي ايت ايكال زيرو هنا، هذا هو المماس في اللحظه تي كتساوي صفر. هذا المماس يقطع المقارب يو سي كيساوي او في نقطه افصولها طو صافي، وكنلقاو الطو مباشره في تي كتساوي صفر. كنديرو ا تي ايكال زيرو. فوالا قلنا كوب لا سامبتوت يو سي ايكال او او بوان دابسيس تي ايكال طو، ولا كنديرو دوزيامون الطريقه الثانيه ديال الحساب. فوالا هو كنحسبو كالكولون يو سي دو طو. الا مشينا حسبنا هاد يو سي دو طو، يو سي من هو التعبير ديال يو سي؟ ها هو الا عوضنا تي بالطو غتعطينا الاكسبونسيال موان زان، واحد ناقص الاكسبونسيال موان زان. الا حسبنا هذه في الاله الحاسبه كتعطينا 0.63 او. انت اش كدير؟ كتكون ديجا عندك او في التمرين، كتضربها في 0.63 كيخرج لك واحد الدوني، واحد لو شيفر 0.63 او. كدير له الاسقاط على لا كورب. ها هو لا كورب. من بعد كدير الاسقاط على كتلقى الطو، يعني هذه وهذه راه كيعطيو نفس القيمه.
إذا جوج ديال لي ميثود اللي كنحدو بهم ولا كنديتيرمينيو بهم. فوالا طو. هنا بقى لي نتكلم على لاناليز ديمونسيونيل ديال الطو. دونك شنو هي هاد الطو اللي غادي نبينو بانها عباره عن الزمن. دونك نقدر نكتب هنا اخر نقطه ولا غومارك لاناليز. فوالا هنا لاناليز. فوالا l'analyse dimensionnelle, pardon, l'analyse dimensionnelle de temps. L'analyse dimensionnelle de temps. هاد الاناليز كنجبدو من الطو كتساوي ار سي. اذا البعد الاناليز ديمونسيون هو البعد ديال الطو، يعني هاد الطو عباره عن اش في الاخر كتبين بان هذاك الجداء ار سي وهو عباره عن زمن. وانت كيفاش غتبين؟ دونك لاناليز البعد كنرمزو له اونتر كروشي طو. اذا بما ان الطو كتساوي ار سي، البعد ديال الطو راه يكون هو البعد ديال ار في البعد ديال سي. وهذا الشيء راه كيتطلب بارفوا كيقول لك ديمونطري كو طو اي هوموجين ان طو، بين ان لي طو بعد زماني. هنا خصك تقلب على ليكسبرسيون ديال ار وليكسبرسيون ديال البعد ديال سي ودير الملتيبليكاسيون غتلقى لاناليز ولا الديمونسيون ديال الطو. اون العلاقه اي قانون اوم هو ار اي. من هنا كنجبدو البعد ديال ار اللي هو التوتر على التيار، هذا هو البعد ديال ار. وعندنا كذلك اي كتساوي سي دي دو يو سي سيغ دي دو تي، وهذه راه نقدروا نجبدوا منها البعد ديال سي هو التوتر في الزمن على التيار في الزمن على التوتر. دونك التيار اي في الزمن لو طون ديفيزي بار طونسيون اي. دونك ايكيفالون ان لاناليز ولا لا ديمونسيون ديال الطون هي لو برودوي، يعني البرودوي ديال ار اللي هو يو على اي. الا ضربنا لا ملتيبليكاسيون في اي في طو ديفيزي باغ يو غادي تمشي هادي مع هادي وغادا تبقى لينا. فوالا دونك هنايا الطو اي هوموجين ا ان طون. فوالا اي هوموجين ا ان طون. من بعد غادي نشوفو في فيديو اخر غادي نشوفو البوتي بي اللي هو ديشارج دو كوندونساتور. ديشارج ديال الكوندونساتور. وهنا يكفي نديرو كا في الموضوع الثاني ونمشيو نفس نلقاو ليكواسيون ديفيرونسيال ونوليو نلقاو السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال ونطراسيو كذلك لا كورب يو سي اون فونكسيون دو تي. نفس الشيء. فوالا ميرسي.